السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير. هذا هو اول فيديو غادي نلوح في القناه ديالي. اول حاجه قبل ما نبدا هذا الفيديو، هذه القناه درتها خصيصا للناس اللي يلاه غادي يطلعوا لافاك اولا ديجا كيقراو في لافاك اولا كيقراو في الباك اولا باغيين يديروا باك ليبر. دونك بغيت نعاونهم يعرفوا زعما شنو غادي يقراو سورتو في لافاك. الو غادي نبدا الفيديو ديالي. بالنسبه لافاك، الناس اللي يلاه طالعين الاس ا ما كيعرفوش، يعني غير كيسمعوا شنو هي الاس ا، ما عارفين شنو هي الاس ا. يعني اس ا كتعني هي السيمستر 1. الوغ بالنسبه للسيمستر 1 كيكونوا فيها 7 ديال لي موديول. هاد 7 ديال لي موديول عندهم المقابل ديال. الوغ كيف ما قلت لكم، اغلبيه ما عارفين شنو هي الاس ا. الاس ا هي سيمستر واحد، اللي هي الدوره الاولى ديال العام الاول، كيقراو فيها 7 ديال لي موديول. هاد 7 ديال لي موديول عندهم المقابل ديالهم في العام الثاني في الاس 3. غادي نبداو باول موديول اللي هي ما كيكونش مع هادو كاين غير 6 ديال لي موديول. اول موديول هي الكومونيكاسيون. الكومونيكاسيون كتكون غير في الاس 1، يعني ما عندهاش مقابل ديالها في الاس 3. في الاس 1 كاينين 7 ديال لي موديول، منهم كومونيكاسيون. ثاني موديول اللي هو هاد الانتروداكسيون ا ليكونومي، وعندنا الميكرو ايكونومي، وعندنا الكونطابيليتي جينيرال، وعندنا ماناجمنت، وعندنا ستاتيستيك ديسكريبتيف، وعندنا الاناليز ماتيماتيك. الوغ هادو هما اللي كيكونوا في الاس 1. هاد 6 ديال لي موديول زائد الكومونيكاسيون ما كايناش هنا لحقاش ما عندهاش مقابل ديالها في العام الثاني. اللي بغيت نشرح لكم هي فاش كيكون الكور ديال اي موديول من هادو اللي قلت لكم، ابري كدوزو فيهم الامتحان. من بعد الامتحان كدوزو الامتحان، سوا كتنجحوا فيه، يعني كتجيبوا فيه على الاقل حاجه غير باش تفاليدي اللي هي 10، واحسن حاجه هي انك تكون كتفوت 10، لحقاش قد ما فتي 10 كيكون عندك النقاط اللي هما اضافيين. بحال جبتي 11 كتكون عندك نقطه زايده اضافيه. حتى الا جبتي في شي ماتيغ اولا في شي موديول اخر معدل طيح، كتقدر تعوض بهذاك الواحد اللي انت جبتي في هذاك الموديول اللي قبل، ولكن بشرط يكون فايت 5 في المعدل. الا كنتي فايت 5 يمكن لك تعوض بهذيك النقطه، كتسمى الكومبونساسيون. يعني كتكومبونسي اي موديول، خاصك بشرط تكون جايب فيه اكثر من 5. اللي بغيت نشرح لكم هي الا ما فاليديتيش في النورمال كيكون عندك غاتخاباج، واخا تجيب زيرو كتكون عندك غاتخاباج، واخا تعطيهم ورقه خاويه. المهم اللي كيهم من هادشي كامل هو انك خاصك تسني في الورقه ديال الامتحان. يعني اون فوا هذه معروفه، في اي امتحان خاصك تفوت نصف نصف ديال الوقت المحدد لك في الامتحان. بحال هاديك ساعه خاصك على الاقل دوز نص ساعه عاد تحط الورقه ديالك وتخرج، غير باش تجيب غاتخاباج، سينو ما غاديش يعطوك غاتخاباج. بالنسبه لهادو الناس اللي لا طالعين الاس 1. اما الناس اللي دوزو اس 1 وغادي هاد العام غادي يقراو اس 3، بالنسبه الى فاليديتي شي موديول من هادو عنده المقابل ديالو، ما فاليديتيش كتعاود تقرا نفس الشيء، نفس هادو كتعاود تقراهم. غندوزو الاس 3. اس 3 قلنا المقابل ديال انتروداكسيون ا ليكونومي هي البروبليم ايكونوميك اي سوسيو. عندنا الميكرو ايكونومي المقابل ديالها اللي هي ايكونومي مونيتير اي فينانسيير. وعندنا الكونطابيليتي جينيرال اللي هي كونطابيليتي اناليتيك. وعندنا الماناجمنت المقابل ديالها اللي هي ماركتينغ دو باز. وعندنا ستاتيستيك ديسكريبتيف مقابل ديالها اللي هي ايشانتيناج اي استيماسيون. والاخر اللي هو اناليز ماتيماتيك المقابل ديالو في اس 3 اللي هو العام الثاني، انتروداكسيون ا ليتود دو دروا. وبالنسبه للناس اللي ديجا قراو سيمستر 3 وعندهم العام الثالث او العام الرابع سيمستر 5، يعني نفس الشيء اللي قلنا في اس 1 و اس 3. لي فاليديتي في هاد اس 3 كتعاود تقرا مقابل ديالها في اس 5، واللي ما فاليديتيهاش كتعاود تقراها نفسها في الاس 3. الوغ قلنا
لي بروبليم ايكونوميك اي سوسيو المقابل ديالها هي الفيسكاليتي دي زونتربريز. وبالنسبة للإيكونومي مونيتير اي فينانسيير المقابل ديالها هي جيستيون دي ريسورس هومان. وبالنسبة للكونتابيليتي اناليتيك المقابل ديالها هي ماركتينغ ابروفوندي. والماركتينغ دو باز جيستيون فينانسيير اي échantillonnage et estimation هي recherche opérationnelle. وبالنسبة l'introduction à l'étude de droit هي droit des affaires. كنتمنى تكونوا فهمتوا من خلال هذا الفيديو اللي هو قصير. من بعد غادي نحاول كل حاجة